يا ترى خناقة الصين وأمريكا على موضوع تيك توك دي وصلت لغاية فين؟ وإيه كان رد فعل الصين؟ زي ما انتم فاكرين كان من أيام حتى الحملة الانتخابية بتاعت دونالد ترامب، هو كان عنده مشكلة في إن تيك توك بقى أكبر شبكة سوشيال ميديا في أمريكا، كل الشباب عليه، ورغم كده الأوبريشن والديتا كلها في الصين. وهدد أكتر من مرة إن هو إدى كذا ديدلاين، إدى أكتر من مهلة عشان يوقفوا الاوبريشن بتاعتهم في امريكا او يبيعوها لمستثمرين امريكيين. اتعملت كام جوله كده من المفاوضات، اخرهم كان في مدريد يمكن من كام يوم، واتفق اخيرا ان الاوبريشن بتاعت امريكا، بتاعت نورث امريكا وامريكا كلها، تبقى ملك لتحالف او كونجلومريت كده من شركات بقياده اوراكل، لاري اليسون، اللي احنا محتاجين نتكلم عليه في مره لوحده خالص، انه بقى اغنى رجل في العالم. يعني شكله 81 سنه، ما تقولش عنده 30 سنه. anyway، بس الاتفاق ده خلص ان التحالف ده يبقى موجود، ورغم كده ان الصين تحتفظ بالالجوريثم، بالخوارزميه اللي بتدير التيك توك. ما فيش يا مؤمن بعد منها بكام يوم نلاقي الصين بتعلن ان انفيديا مش مسموح لها تبيع تشيبس جوه الصين، اللي هي الجي بي يوز، المعالجات بتاعه الاي اي اللي بيستخدموها في تعليم الاي اي. وطلبت من شركات الصينيه ان هي ما تشتريش من انفيديا، لدرجه ان تشاينا تيليكوم لغت عقودها وابتدت تتفق مع علي بابا ان هي اللي تعمل الجي بي يوز بتاعتها. علي بابا اعلنت ان هي على كذا فيرجن من الجي بي يوز، في منهم واحده هتبقى هيد تو هيد مع الجي بي يو اللي كانت بتصنعه انفيديا للسوق الصيني. وهلم جرة في كلام كمان ان هي داخلين في سكه تصنيع الماشينز اللي بتصنع الرقائق، زي اي اس ام ال اللي كانت الشركه الوحيده على مستوى العالم اللي كانت بتحتكرها. دي كانت غالبا يعني حركه مربوطه بدي، وجزء من الحرب الاقتصاديه ما بين الكيانين الكبار دلوقتي. قولوا لي رايكم، الموضوع ده هيكمل لغايه فين؟ مساء الفل.